مساء الخير، اهلا بيكم معانا في اللاونج. طبعا لو حبيتوا تسالوا وانا واقفه فين بالظبط، الحقيقه انا واقفه في كنيسه سان مارك. ولو حبيت انا اسالكم كنيسه سان مارك بالنسبه لكل واحد فيكم ايه، اكيد كلكم بتقولوا لي ان كنيسه سان مارك دي كلنا بنحبها، وحشتنا جدا الكنيسه، مستنيين قوي ان احنا نيجي بفارغ الصبر ونرجع تاني للكنيسه. مشاعركم الحلوه دي زي مشاعري برضو، مش قادرين نستنى ومحتاجين ان احنا نسرع الوقت ونيجي بسرعه ونسجد قدام هيكل ربنا بمخافته. الحقيقه اباء كنيسه سان مارك المحبوبين والغاليين على قلوبنا بيحسوا برضو بنفس المشاعر دي، بيحسوا ان شعب الكنيسه فعلا وحشوهم جدا، وبيفكروا يعملوا ايه كل يوم علشان يقدموا لكم ايه، ويحاولوا ان هم يكونوا على تواصل معاكم على طول. اباء كنيستنا الحقيقه الغاليين علينا بيحاولوا كل واحد فيهم يتمنى ان هو يفتح قلبه كده، وكلكم تشوفوا ان كل واحد فيه مكانه جوه قلب ابونا. كنيسه سان مارك كمان مش بس بتهتم بشعبها، بتهتم كمان بشعبها في كل مكان جوه استراليا وكمان بره استراليا. بره استراليا لو تعرفوا ان في ناس كتيره جدا متابعه خدمات كنيسه سان مارك، متابعه كل كلمه وكل تعليم من اباء الكنيسه. روح المحبه وروح الوحدانيه اللي جوه شعب الكنيسه وجوه اباء الكنيسه بتتكلم عن نفسها، وهي دي سبب وسر انتشار خدمه وبركه سان مارك في كل مكان في الدنيا. الحقيقه اباء كنيسه سان مارك فكروا في فكره جميله قوي، فكروا ان هم ازاي يشوفوكم، ما انتوا وحشتوهم جدا. فكروا ان هم يزوروكم كل يوم خميس الساعه 8. اتمنى الميعاد ده يكون اورايت معاكم كلكم بعد الدينر والشاي والحاجات دي. هنتقابل معاكم كل يوم خميس في نفس الميعاد ده وفي نفس المكان ده، نتلمذ ونقعد تحت رجلين اباء كنيستنا الغاليين علينا كلنا. احنا هنتقابل معاكم ونتكلم معاكم في حاجات كتير جدا، كل الموضوعات اللي ممكن تفكروا فيها، موضوعات عادية جدا، موضوعات بنمر بيها كل يوم، مواقف حقيقية بتحصل معانا محتاجين نتعلم ونعرف نعمل فيها ايه، موضوعات عامة، موضوعات روحية برضو، كل حاجة ممكن تفكروا ونتكلم فيها. احنا هنتكلم معاكم وهنتلمس تحت اباء كنيستنا. كمان عايزينكم انتوا تتكلموا معانا، ما احنا قاعدين مع بعض في اللاونج. معانا هنا في الاب جديد من بركات الكورونا. الحقيقه كلنا عرفنا حاجات جديده قوي، عرفنا الزوم وعرفنا السلايدو SLIDO. هو ده اللي ممكن داونلود على الموبايل بتاعك، وممكن تكتب لنا اي سؤال يخطر على بالك سواء في موضوع الحلقه او موضوعات تانية اخرى. لو عندك مشكله في تحميل البرنامج ممكن قوي تتكلم او تبعت لنا مسج على 0410295222 واحنا هنستقبل المسج ونبعت الاسئله. لا بقى يلا بينا نكمل كلامنا في اللاونج. اهلا بيك يا ابو. اهلا بيك. اهلا بيكم. هواي منورنا. الحقيقه المقدمه الطويله دي عشان انا من الناس اللي انا فرحانه قوي بفكره البرنامج، فرحانه قوي بروح المحبه اللي جوه اباء الكنيسه، وازاي هم فعلا عايزين يتقابلوا مع شعبهم في كل مكان. طبعا اباء كنيستي يعني غنيين عن التعريف. ابونا يعقوب حبيبنا وابونا كلنا، ابونا إلايجا ابونا كلنا برضو، ميمي عايزر انت طبعا غنيه عن التعريف، خادمه في كنيسه سان مارك، وكمان سينيور اكزيكتيف في المانجمنت والريليشن شيب يعني حاجه كبيره قوي في العلاقات العامه والاداره والحاجات دي كلها. لا ازاي منورانا. ابونا اهلا بيك يا ابونا. انا عايزه ابتدي بس في كلمتين صغيرين تقدم لنا بدايه اول حلقه من النهارده من برنامج اللاونج، تكلمنا عن البرنامج. يعني الحقيقة احنا فكرنا ان احنا البرنامج يتكلم عن مواضيع الناس تحب تسمعها مفيدة للناس، ففكرنا في اول حلقة انها تكون في موضوع الانترفيوز، مقابلات الشخصية. اغلبنا بيمر بموضوع المقابلة الشخصية لاسباب كتيرة، ممكن يكون مقدم لهجرة عنده مقابلة شخصية، ممكن يجي يقدم لوظيفة، ممكن لترقية بروموشن. ففكرنا ان مجموعة اسئلة كده انت تقدمها لنا، يعني ابونا إلايجا وميمي هم الاثنين عندهم خبره كبيره قوي في المواضيع دي، فربنا يدينا نعمه ان احنا نتكلم حاجات مفيده، حاجات عمليه وحاجات روحيه تخص ازاي ربنا يدينا نجاح في الانترفيو. في مواقف كتيره في الانترفيو بتهمنا، اسئله بتيجي بيبقى الواحد مش عارف يرد عليها، فيمكن يعني النهارده كده نتناقش في الموضوع ده كلنا، وما يجي عندك خبرة كبيرة معانا، مش بس يعني مقدمة للبرنامج تقول لنا. ففي مواضيع تانية هتيجي في الأسابيع اللي جاية
ان شاء الله الاسبوع الجاي هيبقى موضوع الويت كنترول. هنجيب خبير في التغذيه شاطر خالص خالص وناجح جدا وساعد ناس كتير قوي قوي. فيعني انا مشتاق شخصيا ان اسمع الاسبوع الجاي كلمه عن التغذيه واثرها على الوزن. يبقى معانا ابونا جوناثان، وهو نجح شديد جدا في خبرته الشخصيه في موضوع الويت كنترول. وهيبقى معانا دكتوره. هيبقى برنامج لطيف. الاسابيع اللي جايه كل اسبوع ان شاء الله هنختار موضوع زي ما انت قلتي بالظبط، ان احنا كاننا عايشين مع شعبنا كله. في اللي اختار كلمه لاونج دي ميني ودي جمله لطيفه ان احنا قاعدين مع بعض. وطبعا من مظاهر اللاونج المره الجايه بقى يبقى في كيك بقى وقعده سموسه وحاجات كده. شكرا. طبعا انا فرحانه جدا بالموضوع. ابونا يعقوب دايما يعني بتبدعنا بافكارك الجميله حقيقه. يعني موضوع النهارده عن الانترفيو. كلنا مرينا بموضوع الانترفيو ده. كل واحد فينا حس ان هو جاله وقت ان هو لازم يعمل مقابله شخصيه لشغل او العمل، او حتى اليونيفرسيتيز دلوقتي بيعملوا انترفيوز، بيعملوا مقابلات شخصيه وبيقدروا يتحكموا فيها وبيعرفوا بيعرفوا كده لما بيتكلموا مع الشخص فيس تو فيس بيعرفوا معلومات كتير عشان يحددوا هو هيتقبل ولا لا. بس انا يا ابونا في اول نقطه بتيجي كده، اول ما اقول كلمه انترفيو، اول ما اقول كلمه تيست، اول ما اقول بيجي معاها الخوف والقلق. يعني قلت لما كلمتني يوم الخميس قلت تعالي يا ماجي عشان هنقعد دلوقتي يعني ما قلت ما تعرفش يعني التفاعلات اللي حصلت، بس ما علينا. بس الخوف اللي انا فيه دلوقتي الخوف مع الانترفيو. انا طالما داخل انترفيو ان شاء الله حتى ال10 مره بحس ان انا خايف ومضطرب وقلقان. اعمل ايه في حاله الخوف دي؟ تغلب على الخوف يعني. هو يتهيألي اكتر حاجه ممكن تساعدني ان انا ابقى عارف ان الناس اللي بيعملوا لي انترفيور ليا دول مش في ايديهم الامر في ايدين ربنا. مش ممكن يتحدد مستقبلي بالناس دول. انا فاكر ليا خبره شخصيه ان انا اتقدمت مره الانترفيو واتخضيت من شكل الكوميتي، كان مركزهم كبير قوي. اللي ساندني وقتها ان انا حسيت بانه كل دول عبيد ابويا السماوي، ومش ممكن هم يحددوا مستقبلي. لتكن إرادة ربنا. لو ربنا حب يديني الوظيفة دي أو الترقية دي يدهاني، لو ما حبش ما خلاص. إنما مش في إيدين الناس دي حاجة. تاني حاجة إن أنا بيجي لي إحساس إن أنا بقابل ملك الملوك ورب الأرباب في الصلاة. فهل معقولة أنا اللي بواجه ملك الملوك ورب الأرباب هتخض من وجوه ناس عبيد بالنسبة لإلهي؟ يعني إلهي هو اللي بيحدد. الخوف ممكن يؤدي لان الواحد يستعد، يعد نفسه. ده يعني ده الموضوع بتاع الليله دي، ان احنا ازاي نستعد، وده كويس. انما ما يوصلش لمرحله ان انا احس انه دي في ايدين الناس دي. لا، دي في ايدين ربنا. مستقبلي في ايدين ربنا. فدي بتديني ثقه. يعني انا عارف كويس قوي قوي ان ربنا هيختار لي الشيء الصالح، لانه في وعد انه بيعمل كل شيء لمحب اسمه. اللي بيحب اسم ربنا الامور بتمشي في اتجاه لمصلحته. فمفيش داعي ان انا اقلق، لان مش في ايدين الناس دول انهم يحددوا مستقبلي. مؤدب معاهم جدا ولطيف معاهم وبحترمهم جدا، بس انا عارف كويس قوي ان السلطه مش في ايديهم، السلطه في ايدين ربنا. فدي بتنزع الخوف. احيانا يا ابونا بيكون الانسان على قد ما هو محتاج قوي الوظيفه على قد ما بيزيد الخوف. يعني لو انا مثلا desperate فعلا I need this job urgently، يعني I need to survive يعني my family، فالخوف بيزيد. لان مثلا ولنفرض واحد ما توفقش في الوظائف كذا وظيفه، فالخوف بيزيد كل مره القلق بيزيد. ساعتها بيسأل نفسه سؤال، القلق اللي بيزيد ده اعمل فيه ايه عمليا؟ يعني اتصرف في القلق ده ازاي وانا داخل؟ ده حاجه غير ارادتي، يعني انا مش قادره اتحكم فيها، وخايفه اكون بزعل ربنا وان دي خطيه مثلا. هي مش خطيه ان انا اخاف، لانه كويس الخوف يخليني استعد وافكر. الخطيه ان انا احس ان انا ربنا مش is not in control. يعني الخطيه ان انا حاسس ان الحكايه كده هبهاظه، اللي يحصل معايا. لا، لازم اكون واثق في ان ربنا. ممكن ان انا اتقدمت مره ومرتين وثلاثه وعشرة وما خدتش، يبقى ربنا لسه ربنا ما ادانيش الحاجه اللي تناسبني. واكيد هيجي الوقت ان ربنا هيديني نصيبي. مش ممكن ان انا يبقى ليا نصيب عند ربنا ويضيع.
مش ممكن انا افرح قلب ربنا وما افرحنيش. يعني دي قاعدة معروفة ان اللي احنا بنعمله لربنا بيرده لنا. فاذا كنت انا بخدم ربنا وبحبه وبعبده وبقدم له كل اللي انا اقدر اقدمه له، معقولة هيتخلى عني؟ لا. لو ما ادانيش الوظيفة دي هديني وظيفة تانية، ويمكن اللي انا نفسي فيه ما يكونش هو الصالح. يمكن زي ما حضرتك بتقولي ان انا نفسي قوي في الوظيفة دي مخلاني قلقان كده، لا يمكن ربنا شايف ان انا ما يتناسبنيش الوظيفة دي، تناسبني وظيفة. اللي بيعرف المستقبل هو الله وحده. زي ما قلت ان انا لازم ادخل ربنا في الموضوع، يعني استعد شويه روحيا. ازاي بالايمانيات الجميله دي استعد للانترفيو؟ ناس كتيره قوي بتفكر في عقلها شويه، بتحسبها بعقلها اكتر من ان هي تعتمد انا متكل اكتر على ربنا. يا صدقني يا ماجي، دي خبرة الانسان بعد مدة طويلة بيشوفها في نفسه ويشوفها في الناس اللي حواليه، ان الله قادر على كل شيء، ومفيش شيء غير مستطاع لدى الله. لدى الانسان شكله impossible، مع ربنا very possible. فدي بتزود يعني احساسي بان ربنا هو اللي هيقرر الامور، فمفيش داعي ليا القلق ده كله. انا واثق بان ربنا قادر، وانه هيختار، وان هو اللي بيقود. مناسب جدا الاستعداد الروحي. يعني في قديس من القرن السادس كان عايش في الكويت، في منطقة الكويت، ما كانش في الكويت وقتها، اسمه ماري اسحاق، السيد اسحاق. مار دي كلمة معناها يعني السيد اسحاق. اسحاق السورياني، ماري اسحاق السورياني، كان بيقول ان مفيش حد بيتعرض لمجد ربنا في الليل وما يعكس مجده عليه في النهار. يعني لو انا قضيت الوقت بالليل في الحضرة الالهية امام ربنا، ربنا هي يعكس مجده عليا في النهار. يعني انا بروح الانترفيو في النهار بقابل الناس، انما بالليل انا في الحضرة الالهية. يعني لما موسى كان بيطلع على الجبل يقعد 40 يوم، لما كان بينزل يشوف الناس كانت بتشوف مجد الله معكوس عليه لدرجة انه وجهه مشع، مش قادرين يبصوا في وشه. فده اللي بيحصل معانا، الاستعداد الروحي، ان انا بتعرض لمجد ربنا، مش ممكن ان انا اتهزأ امام الناس، ليا يعني نصيب. حاجة تانية انا بؤمن بيها خالص، الندور. ممكن الواحد يقدم ندور وبيها بيبقى واثق، يعني ان انا يا رب لو انت اديتني الوظيفة دي، انا هصلي بالطريقة الفلانية، هتبرع بالطريقة الفلانية، ههتم بالناس. فدي بتديني ثقة في شهادة ضميري، بتقول لي ان انا عملت اللي عليا، فربنا مش هيتخلى عني. ابونا إلايجا، ابونا بتكلم فعلا ابويا يعقوب نفس الموضوع بالظبط اللي انا عايزه اتكلم فيه، نفس السؤال بس بطريقه مختلفه شويه. في ناس ليهم اختبارات روحيه حلوه قوي وجربوا يخشوا انترفيو، وقال لك بالتعبير ده، يقول لك انا حسيت ان ربنا دخل جنبي، قاعد جنبي، انا حسيت ان هو دخل وكان قاعد جنبي في الانترفيو. ما حسش بالتجربه دي الا في وسط الانترفيو، لما حس فعلا بنعمه وقوه ربنا. ازاي الواحد يحس بيها دي؟ If you allow me, I'll just to answer in English. Oh yeah, of course. So I think it's in difficult days in our life, difficult situations is a chance for us to feel the presence of God. When things are going smoothly and everything is stable, we can feel God's presence. But when there is some difficulty, some discomfort, some worry, as you mentioned before an interview, this is a good chance for me to feel God's presence. And as Abuna said, I spend time with him in prayer every morning, every evening. And if I'm standing before the creator of the whole world, why should I be scared of one of his creatures? And I go into the interview in complete control. And not because I'm in control, but because God is in control. People are anxious because if I get the job, or if I get the promotion, if I get accepted, I'll be happy. And if I don't, I'm sad. As if I'm going in with faith in God. Lord, if you give this to me, very good. And if you don't, Bardo, very good. Why is there worry? So I take the Lord with me by spending time in prayer and by submitting to his will. Whatever, Lord, you say, I'll be happy with. And where it's impossible to worry. جميل يا ابونا. قدسك يعني بتوضح لنا قد ايه ان احنا في المواقف الصعبه بنشوف ربنا بشكل اكتر.
لو زي ما ابونا قال ان احنا لازم فعلا علشان نحس بوجود ربنا ان احنا نحس ان هو اللي في ايده، هو ضابط الكل، هو اللي حاسس وضامن كل شيء. يعني صاحب العمل ده مش في ايده ان هو يتحكم في مصيري ومستقبلي، لا ده كله بإرادة ربنا وبتدخل من ربنا وبسماح منه. لو انا عايز اخش الانترفيو لازم اصلي كتير عشان احس بوجود ربنا معايا، لازم اطلبه واقول له يا رب بستأذنك عشان تكون معايا فربنا يجي ويكون معايا. ربنا مش هيجي كده من نفسه الا لما نقول له يا رب تعالى وكون معانا، نحس ان احنا فعلا طلبناه. ميري، انا بجد عايز استفيد من خبرتك قوي، بجد العمليه فعلا. يعني انا جالي السؤال ده جالي على سلايد، وحقيقه من ضمن الاسئله برضو اللي مجهزاها. في سؤال بيقول I was told first impression is very important in an interview. How can I give a positive first impression? First impression يعني الانطباع الأول. يعني عايزة أعرف أنا أدي انطباع كده في الأول اللي بيعمل الانترفيو، إن أنا أديله الانطباع ده يقوم بيأثر. يعني أهميته قد إيه؟ مهمة جدا، لأن ما تنسيش إن حد لو إحنا بنعمل انترفيوز لناس مثلا بيبقى اليوم كله انترفيوز، فأنا ممكن أشوف 10 في اليوم، ممكن أشوف 20 في اليوم. عندك اول 5 دقائق دي هتديني فرصه ان انا احس ان انا هضيع وقتي معاك ومستاهل ان انا اسبند بقيه الانترفيو معاك، ولا اقصر واخلص واروح على اللي بعده. فالفيرست امبريشن مهم جدا جدا جدا. اسهل حاجات تعمليها يعني عشان تظبط نفسك في كده يعني اول حاجه لازم تميك شور ان انت لابس كويس، يعني ما تبقاش داخل يعني كاجوال قوي، تبقى بيت فورمال كده كويس. كده كويس. حتى لو يعني مش لازم تبقى تو فورمال. ما انت مثلا لو داخل الشركه اللبس بتاعهم مش فيري فورمال، ما تروحش انت بتاي، بس قميص وبنطلون يبقى شكلك كويس. تدخل تبقى مش بجنس يعني، ما لا ينفعش لا لا، ما بيتهيأليش الجينز ده لا بلاش يعني بلاش لان انت لازم تدي الانطباع كويس في الاول. لازم تدخل تسلم كويس. في ناس بتسلم كده تحس ان انت ايديهم تسلم كويس، ما تسلمش جامد قوي، ما تسلمش ضعيف قوي، لازم تسلم كويس. صوتك وانت بتتكلم لازم يبقى صوت نبرة صوتك كويسه، تبقى باصص على اللي بيكلمك طول الوقت. حتى if you lost interest او مش متاكد، just خلي عينيك مع البني ادم على طول. دي بس just some tips عشان الفيرست امبريشن. بعد كده طبعا انت هتعمل ايه في بقيه الانترفيو مهم جدا. يعني انت لازم توري ان انت confident، واثق في نفسك. لازم تدي examples كويسه. يعني مثلا حاجه يعني سوري للاباء، يعني هيوميليتي كويسه قوي، التواضع كويس، بس مش في الانترفيوز. لازم تقول انا عملت ايه، انا عملت كذا وعملت كذا، وتقول انت الريزلتس بتاعتك، النتائج بتاعتك ايه في الحاجات اللي عملتها. مثلا عملت الشغلانه الفلانيه وجبت كذا، عملت كذا، او داخل مثلا تعمل انترفيو لجامعه. يعني مش هكتفي بس بالسي في. يعني انا كاتب في السي في مثلا انا اشتغلت في المكان الفلاني من الوقت ده للوقت ده، وكانت الديوتيز بتاعتي كذا وكذا طالما وكذا. سالك السؤال رد على قد السؤال، بس ميك شور ان انت توضح انت عملت ايه. يعني ما تبقاش كده احنا عملنا والكلام الوي ده ما ينفعش. I did this and I was able to do this. في حاجه موديل جميل قوي اسمه CAR، CAR، Context Action Result. Context يعني ادي الباك جراوند اللي حصل فيه الموضوع. اكشن انت عملت ايه وايه الريزلت بتاعتك. لما كل حاجه ترد عليها بالطريقه كار دي، هتلاقي ان انت بتقدر توصل المعلومه اللي انت عايز توصلها في وقت صغير. لان انت مش لازم تقعد تتكلم كتير قوي، مش كويس، لان خلاص الناس عندك مثلا 20 دقيقه وتخلص واللي بعده. فلازم تبقى to the point، يعني to the point، بس تمشي بموضوع كار ده. فدي بس some of the tips عشان خاطر الانطباع الاول ده. عايزه ناس اعصابها جامده كده، ومفيش الخوف بقى اللي بنقول عليه ده. بتعدي يعني. وكل ما تعمل اكتر انترفيوز كل ما تتعود وتهدى كده وتحس ان ربنا معاك. فمش حلو قوي الواحد يعدي انترفيوز، دي بركه يعني، انه ميزه يعني. ابونا يمكن انا نقطه قالت ميمي دلوقتي، قالت ان انا اعرض نفسي show myself او show my skills، او ان انا احاول ان انا يعني introduce my skills more، او اقدم ان انا مهاراتي او اتكلم عنها. بس في نفس الوقت انا لازم ابقى show my modesty برضو. يعني انا برضو مش من طبيعتي ان انا بتكلم، مش من طبيعتي ان انا اتكلم عن نفسي واقول انا بعرف اعمل ايه وما بعرفش اعمل ايه، وشاطر في ايه ومش شاطر في ايه. يعني
ازاي اعمل البالانس ده يعني. So, thank you for the question, and it's really important because for people who love God, I may not be used to talking about myself and saying that I'm so good, and then all of a sudden I'm in this interview situation and I feel like I have to sell myself. And there's a few things that can help. The first thing to remember is that there's nothing wrong with saying I'm good at something if it's the reality. St. Paul, for example, said to his followers, imitate me as I imitate God. I am what I am by God's grace. So it's not modesty for someone who's very efficient to say I'm inefficient. It's not modesty for someone who's very strong to say I'm not strong. Someone who's very clever to say I'm not clever. That's not modesty. So it's okay in my interview to say that I am able to do this. But in my heart, in my mind, I know that the glory belongs to God. So you don't have to downplay and dismiss the qualities that you have. St. Paul also says something important, which he says, what do you have that you did not receive? So whenever I'm thinking about whatever qualities and skills that I have to always remember that this is a gift from God. Maybe if somebody else was in my position and had my opportunity, they would be better than me. And maybe if I had somebody else's lack of opportunity, I'd be worse than them. So I never approach, when I'm talking about my skills, as if I am the one that worked hard. I am the one. For example, if you have a very, very young child, and this child, their parents read with them and study with them and encourage them, compared to another child that doesn't have any of these things. It's impossible for these two children to grow up with the same confidence and ability. So shall one of those children feel that they're better than the other? I am that child. So there's nothing wrong with saying I'm good, but in my heart it's by God's grace and I've been given an opportunity that others may not have had. جميل أبونا. أبونا بتورينا قد إيه إن إحنا مش غلط ان انا اقول انا شاطر في كذا او بعمل كذا. هو اهم حاجه قلبي بيقول ايه. يعني انا قلبي مع ربنا عارف قلبي، هو فاحص القلوب والكلى، وعارف ان انا من جوايا ان اي ميزه ربنا ادهاني، اي مهاره ربنا ادهاني، انا شاطر في ايه، دي بنعمته ودي بموهبته ودي ببركته ليا. يعني ممكن يسحبها مني في اي لحظه. ما هو انا اصلا يعني في اي لحظه انا ممكن اخد النعمه دي منك حالا. ولا لو حطيت في دماغي كده هعرف ان اي موهبه بيدهاني دي عشان اخدمه بيها واقعد تحت رجليه، وبعدين مدي ناس تانية موهبه في حاجه تانية. يعني فكلنا بنمجد اسم ربنا بالطريقه اللي هو عشان مجد اسمه. يعني انا بمجد اسم ربنا بالموهبه اللي ربنا ادهاني، وفي غيري حد تاني اقول لنفسي كده ان في غيري حد تاني اداله موهبه تانية بيمجد فيها اسم ربنا. طول ما انا حاطط في اعماق نفسي ان دي اقول اللي تمجد اسمك يا رب ان انت بتدي موهبه في حاجه حلوه. يعني انا بشوف مثلا حد بيرسم رسم حلو قوي، انا على طول عيني تقول يا الله المجد ليك يا رب. الله شوف مواهبك الحلوه اللي بتديها لاولادك، انت مدي موهبه حد بيرسم رسم جميل، دي حاجه reflect back to God. لو انا حاطط في قلبي ده على طول هفكر بالموضوع بشكل روحي اكتر، مش هفكر فيه ان انا بعرض نفسي. انما انا الانترفيو او المقابله الشخصيه بتطلب مني ان انا اعرض نفسي، اعرضها في حدود اللي موجود فعلا. يعني المفروض ان انا ابونا ما اقولش اوفر. يعني انا مثلا ما اقولش ان انا مثلا يعني اشطر واحد في التايم مانجمنت مثلا، انت يعني مش هتلاقوا احسن من كده، بس انا برضو يعني في حدود اكيد. لو انتوا اديتوني رانك مثلا من 1 للتاني ل10، انا مثلا اقول 7 مثلا، ما اقولش 10 مثلا. يعني اقول في الحدود اللي ربنا اداني في حلالها. اتفضل يا ابونا. يعني انا اعتقد ان من الذكاء جدا ان الانسان يتكلم بتواضع وما يظلمش نفسه، والحكايه دي بيكسب فيها heaven and earth. يعني زي ما ابونا بيقول مثلا ان انا كل اللي عندي كويس I received it، فدي نوع من التواضع انما عندي حاجه كويسه. يعني اذكر في حد من ولادنا كان في انترفيو لكليه الطب، فقال كلام لطيف قوي قوي. بيقول ايه؟ بيقول انا كنت لاكي ان انا كان عندي مدرسين حلوين قوي فطلعت الاول على الستيت. يعني ما تحلليها يطلع متواضع ان انا طلعت الاول على الستيت عشان عندي مدرسين كويسين، ده تواضع. انما ما ظلمش نفسه، ده طلع الاول على الستيت. دي حقيقه. يعني مثلا واحد من العلماء يقول ايه؟ يقول ان انا شفت ابعد لاني وقفت على اكتاف العلماء اللي قبلي.
يعني ما ظلمش نفسه، انه شاف ابعد، بس بسبب ايه؟ I received and I gave. يعني مهم قوي ان احنا ما نقولش ان انا احسن من غيري. النقطة اللي حضرتك قلتيها سخيف جدا ان الواحد يقول انا كويس لان انا احسن من غيري. ده بيخسر طبعا، لانه ضروري الناس بتحب الواحد، الانسان المتواضع يتحب ويحبوا يعينوه. لما يكون واحد متواضع احب اشغله، انما في نفس الوقت عايز اعرف انه متواضع وشاطر. طب ازاي؟ هي دي الذكاء بقى، ان انا اتكلم بطريقه ان انا I received what I have I received، وبعدين برضو ان انا I am a team worker. يعني مهم قوي ان انا ممكن اعتمد على غيري ساعدني، فابين ان انا عملت حاجه كويسه، وصلت لمركز كبير وعندي خبرات كويسه، بس بسبب ان انا استفدت من اخرين، فيبقى فيها تواضع يعني. بالظبط. هو الانسان المتواضع من جواه يا بونا اي حاجه تحصل حواليه من مجد بيشاور على الشخص ده، بتلاقيه على طول بيجيب المجد لحد تاني، او بيحس ان هو بيدور على اسباب كده ان الشطاره اللي هو فيها دي بتاعت حد تاني اصلا، يعني هو نتيجه لكل الموضوع مش ليه هو يعني. انا مبسوطه قوي بالاسئله بتاعتكم اللي بتيجي على سلايد، وحقيقه انا بشجعكم كلكم يا ريت تكملوا بجد، جميل قوي. حاسه ان انتم معانا وقاعدين معانا كده في اللاونج، وده المطلوب. سؤال ابونا بيقول after failing an interview I might feel a bit down or depressed, how do I get out of this feeling؟ ده سؤال مهم جدا. There's a nice book say that if you fall forward يعني benefit from your mistakes. يعني لو انا فشلت في الانترفيو لازم احلل الامور، لازم اعرف انا فشلت ليه. احيانا مش بايدي، احيانا بيبقى الانترفيو تمثيليه والشخص اللي عايزين يعينوه هيعينوه او عينوه اوريدي وبيشتغل، فدي مش مشكله. انما احيانا انا بعمل اخطاء، يعني من ضمن الاخطاء اللي انا بقول عليها ان انا اتكلم ان انا احسن من غيري. ده خطا كبير قوي. المفروض ان انا ما اقارنش نفسي بحد وما اقولش ان انا احسن من غيري. دي بدايه. احيانا اكون بينت نفسي ان انا طماع، يعني في نهايه الانترفيو ممكن يتسال سؤال او مسألة على الفلوس والترقيات يعني ممكن اكون يعني لو انا فشلت في انترفيو لازم احلل الموقف سببه ايه. انما عشان عندي سلامه نفسيه، انا بعرف ان اراده ربنا فوق الكل، ويمكن الوظيفه دي مش مناسبه ليا وربنا مرتب لي حاجه افضل. اوقات كتيره ممكن الشخص يطلب فيدباك ان يعني ايه السبب ان انا ما خدتش الوظيفه دي، فيقولوا له حاجات ممكن يكونوا مؤدبين قوي، يقولوا اوفر كواليفايد وبتاع، لا ماشي يعني دي مساله ادب منهم يعني. انما برضه ممكن انه يكون يعني في ناس بيروحوا الانترفيو مش مستعدين. يعني الكومباني دي اللي انا رايح تو بي انترفيود كومباني عشان الاقي شغل مثلا، لازم اعرف تاريخ ولا اعرف اسماء. يعني في اوقات مثلا بقدم افضلي الوظيفه مثلا في جامعه، دي خبرتي الشخصيه، رايح اقدم لوظيفه معايا، طب اشوف اسماء الاستاف ايه وعملوا ايه ايه ابحث في مجال ايه، فلما اتكلم ابقى عارف. ويمكن لو في مثلا الويب سايت بتاعهم فيه صورهم ببقى عارف وحافظ اسمائهم. فلما يكون الشخص ده بروفيسور فلان بناديه باسمه بروفيسور سميث واكلمه عن الريسيرش بتاعه he gets impressed. فلازم الواحد برضه قبل ما يخش الانترفيو يستعد شويه. يعني يمكن انا دخلت غشيم خالص، ما عنديش فكره عن الانترفيو خالص، ولا الكومباني دي ولا تاريخها ولا بيشتغلوا ايه ولا ايه مجالهم ايه، وبعدين فشلت. لا لازم اتعلم. فاجابه السؤال ده انه ما تزعلش انك فقدت وظيفه او فقدت انترفيو، دي يمكن تكون اراده ربنا، انما لازم تتعلم انا غلطت في ايه. وحاجه ما يعني لطيفه جدا ان انا اكلم ناس خبراء في المجال ده. يعني لو انا بقدم لوظيفه مثلا في مجال معين وفي ناس خبراء في المجال ده، ليه ما اكلمهمش قبل الوظيفه يعني واتناقش. احنا بنعمل هنا موك انترفيوز، يعني تمثيليه انترفيو لحاجات كتير. الطلبه اللي بيخشوا كليه الطب بنجيب دكاتره يعملوا لهم انترفيو ويقولوا لهم انه خدوا بالكم ان انت ركزت على الموضوع او الحاجات اللي قالت عليها ميمي، ان انت داخل بتبص بصه مش مظبوطه، او يعني تفاصيل فيزيكال، يعني الفيرست امبريشن، او انه قال كلام ما يصحش انه يقول، او ما جاوبش السؤال. في اوقات بيتسال سؤال يروح مجاوب حاجه تانية، مخه بتسرح.
فنستفيد من الحاجات دي. يعني ناخد خبرة الانترفيو بشكل عملي. ماري، أنا عايزة أعرف إزاي أستعد بقى عمليا. يعني أنا أبونا بيتكلم عن إن أنا أسأل عن الشركة أو المكان اللي هخش أشتغل فيه، إزاي أجمع معلومات كده وأنا من بره المجال، يعني خصوصا لو أنا مثلا في واحد حب إن هو يدخل في مجال جديد لأول مرة وما حصلوش انترفيو في المجال ده قبل كده. ايه على الاقل المينيمم يعني information I have to collect before I get. بصي طبعا نشكر ربنا على جوجل. كل حاجه موجوده عندنا في جوجل. مهم جدا زي ما ابونا قال ان احنا نعمل كل الابحاث اللي نقدر نعملها عشان نعرف الشركه او الاورجنايزيشن اللي احنا داخلينها دي فيها ايه، اسماء الستاف زي ما ابونا قال، بس المبادئ بتاعه الشركه، الكالتشر بتاع الشركه، ايه اللي بيحبوه ايه اللي ما بيحبوهوش. لازم نعرف كل حاجة as much as possible عشان نقدر نتكلم من basis of knowledge، يعني احنا عارفين بنتكلم على ايه. فدي definitely، وجوجل ده اسهل حاجة. يعني كل شركة بتحط دلوقتي على الويب سايت بتاعتها كل الحاجات اللي معروف عنها، فمش هيغلب ان انت تعرف فين. الحاجات التانية بقى لازم تعملها، لازم في الترتيبات، في التحضير، مش بس الشركه، لازم انت تفكر تبص على الوظيفه نفسها بالتفصيل وتفهم هم محتاجين ايه بالظبط. يعني لما يقول انا محتاج حد عنده جود تيم، الاعلان قصدك، يعني الاعلان اللي بيبقى منزلينه وحاطين بس طبعا اهم حاجه بالنسبه لهم اكزاكتلي. فمثلا انا عايز خبره في اكسل ولازم يبقوا بيعرفوا سوفت وير معين، اور تيم بلاير مثلا، اور مانجمنت سكيلز، اي حته من الحاجات دي لازم ابتدي احضر اسئله واجوبه تبقى تناقش الموضوعات اللي هم قايلينها، لانه اذروايز طب هم حاطين ده ليه؟ يعني هو بيدور على حاجه معينه. انا بدور على حد عنده 1 2 3، يس الحاجات دي موجوده، هتكمل في الانترفيو. مش موجوده خلاص انا مش عايزاك. انا كاتبه، يعني هما بيسهلوا لنا كل حاجه عايزينها. فالشركه بتقول لنا انا عايز كذا، وبتقول لنا ايه الحاجات عندها. فالاثنين دول يدوكي most of the information اللي محتاجاها عشان اتليست تحضري من ناحيه الشركه. وفي حاجات تانية تتحضر غير كده. لازم مثلا نحضر اسئله، في اسئله كده جنرال، يعني اي حد بيعمل انترفيو عاده، انت عايز الوظيفه دي ليه؟ ايه اللي بتقدمه للوظيفه؟ ايه الجديد اللي هتقدمه لنا؟ انت ضعيف في ايه وكويس في ايه، عشان يبقى هم هيسالوا الاسئله دي جنرال. ليه لو انت مثلا مقدم على سايب وظيفه ورايح وظيفه ثانيه، ليه سايب الوظيفه القديمه؟ ده سؤال مهم انا عايزه اعرف الجواب عليه. ممكن تقول مثلا تقول جاب الحقيقه. طب افرض مثلا حد فعلا طلع من الشغل، انا هسيب الموضوع معلش بقى، يعني ايه هقولها بصراحه، حد مثلا معلش بتحصل لينا كلنا، طلعوني من الشغل. طلعوني من الشغل، اقول ايه الصراحه؟ ابونا ده السؤال ده بيقود لسؤال تاني اوجهه لابونا، ماليش دعوه بيه. انه كان اي لاي ا ليتل بيت يا ابونا. يعني لو بالظبط لو جاوبت انا نص الحقيقه مثلا، سالوني بس مش كل الحقيقه قلتها، لو حبيت ان انا اجمل نفسي بس اجمل الموقف، اصل انا مثلا طلعوني اصل ما كانش الغلطه فيا، كانت المشكله عشان كان كذا وكذا وكذا، وبعدين لو الواحد بقى يقول ايه في المواقف دي؟ I think we have to يعني have faith in God and be honest. But at the same time, being honest doesn't necessarily mean talking about the past in extensive detail and saying that I was unfairly treated and I'm bitter about what happened, because any prospective employer or any organization will say الكلام اللي بيتقال دلوقتي هيتقال علينا بعد شوية. So we have to be a bit careful about that. So I think we have to be honest, and God is the one who's responsible. When I stand in a situation and I'm honest, even actually young children, you tell young children that one of the commonest reasons young children lie is to get out of trouble, or to make themselves seem more interesting, to make the story seem more interesting. So we promise them and say the truth, and God will protect you. Say the truth, and you will be very interesting. So God is responsible for the outcome. So I think it doesn't make sense for me to lie and then to ask for God's help. But it needs some wisdom. I shouldn't talk in extensive detail about history, which is very unlikely to help my cause, and especially show negativity and bitterness. I don't think anybody wants that.
بس ممكن باختصار كده اقول يعني لو اتسالت مباشره كده انت سبت شغلك ليه او سايبوك شغلك ليه، لو انا عملت غلطه معينه ممكن اقول انا بس يعني في حاجه معينه ما كنتش عملتها باي ميستيك، بس ممكن انا خلاص اتعلمتها وان انا اغيرها. And sometimes and people can respect that. I'll give you an example. My brother recently was telling me he works in a hospital, and he was telling me about a mistake that happened in an operation of a patient who was having surgery, and as the surgery was completed and the patient was being closed up, and then the doctor realized he made a mistake and he forgot to do something that needed to be done. So the person had to come back into the operating theatre. So I was joking with him and I told him, who's the surgeon that did that, so that we make sure that no one ever. He said to me, don't say that. He said, we respect him so much. Some other surgeons, they make a mistake and they say, you pushed the table, you were talking, they blame somebody else. But he said, this surgeon, he took the responsibility. He said, I made a mistake, and he was very clear, accepted it, and he said, I respected him so much, and so did everybody in the whole department. So this is a good example of how honesty, even if it's something that's a bit negative, can actually make you respected and honorable in the eyes of the people that you're speaking with. يعني الامانه مهمه قوي. يعني انا لما ابتدي الموضوع بصلاه، لما ابتدي الموضوع ان انا عايزك يا رب تكون معايا في بدايه الانترفيو وعماله اصلي واصوم وداخل الموضوع كده احنا اتكلمنا ازاي نقرب من ربنا في موضوع، مش معقول في وقت الانترفيو يجي اتسال سؤال ومفروض ان انا اجاوب بصراحه او بالحقيقه، والاقي نفسي بجمل الحقيقه او اخبي نص الحقيقه. ده الكلام ده كذب على فكره، يعتبر كذب. فطبعا لو انا هجاوب بالطريقه دي ما اطلبش ابدا من ربنا معونه ربنا وان هو يوفقني او ان هو يكون مسؤول عن الموضوع. الامانه ازود على كلام ابونا من ناحيه انه واحده من السكيلز اللي احنا بندور فيها في الناس لما بنيجي ندور على ناس يبقوا عندهم بيتعلموا من غلطاتهم. اكزاكتلي. فاكشلي ساعات كتيره لما الواحد يسمع في انترفيو انا عملت حاجه غلط وتعلمت منها واي موفد اون، اكشلي دي بتبقى حاجه كويسه مش حاجه وحشه، لانه بنعرف انه البني ادم ده عنده قدره للتعليم وقادر ان هو يتعلم من غلطاته، فدي بالعكس دي حاجه كويسه. ميري انا اسالك سؤال بصراحه عايزه اعرف اجابته. دايما سؤال شهير جدا في اي انترفيو بيقول لي show your advantage and disadvantage, your strong point and weakness point. يعني وريني كده الاماكن الحاجات النقط الايجابيه اللي فيك، النقط السلبيه اللي فيك، اماكن الضعف اللي فيك. في ناس بقى بتحاول ان هي تجاوب على السؤال ده بطريقه سمارت شويه، يعني يحول الحقيقه الويك لحاجه ميزه. يعني فبدل ما يقول انا مثلا يعني انا عيب من عيوبي ان انا بصراحه بشتغل كتير قوي وده مؤثر على حياتي الشخصيه والسوشيال والبيت فهو ده بيقول يعني حاجه سلبيه، بس هو حب يعني هنت كده انا بشتغل كتير. يعني ايه رايك؟ يعني الحركات دي معروفه. تختار حاجه يعني اجين مش لازم تتطول زي ما ابونا قال، مش هتكتب لسته طويله عندي 15 سترينث وايجابيات و15 ويكنس. اختار حاجه اجين لو انت فهمت الشغلانه بالظبط هتقدر تعرف في نفسك حاجه مناسبه تقولها من الايجابيات وحاجه تقولها من السلبيات، لان انت هتكون عملت enough بحث ريسيرش عشان تقدر تقرر ايه اللي هتختاره. لكن كل واحد عنده حاجات كويسه وحاجات وحشه، بس انت ايه اللي بتختاره تقوله، هو دي الفكره. يعني اجان مش هاجي اقول انا مثلا لو واخده الجوب بتاعت اكاونتنج مثلا مش هقول انا ما بعرفش احسب واجمع يعني فلازم نختار حاجه تناسب الحاجات اللي هي ليها علاقه بالشغلانه. السؤال ده حالا جالي انا هقوله برضو بنفس الامانه. يعني when I'm asked to in an interview about my weaknesses, how do I tackle this? tackle يعني tackle this. So I think زي ما قلت لو اختار حاجه، يعني انا مثلا لو انا دخلت انترفيو بقول ما انا my ضعفي ان انا I could be a perfectionist. Okay, so فيها حاجه ممكن من اللي انا اكون بعملها فاقدر اقول اتكلم عليها، لكن ما اقدرش اقول مثلا حاجه very far من اللي انا طبيعه عليه. يعني فاختار حاجه واحده واتكلم. لو انت مش متاكد ايه ضعفاتك وايه الايجابيات بتاعتك، اتكلم مع اهل بيتك،
مراتك او جوزك امشور هيقول لك الضعفات بتاعتك، عيالك. فلما لما انت يبقى عندك سيلف اويرنس، قادر فاهم نفسك كويس قوي، فاعمل enough research ان انت تقدر تفهم نفسك كويس، فهتقدر تختار حاجه مناسبه تتكلم عليها من ضعفاتك، تبقى suitable ان انت تتكلم عليها، ما تبقاش disadvantage يعني. Allow me just to ask one question. Some people say it's good in an interview to talk about my weakness, but then also talk to them about what I'm doing to counteract that. Exactly. Is that useful? طبعا لازم، لانه بس حسب بقى الفتره قد ايه في الانترفيو، لانه ساعات اللي بيبقى الانترفيو بس definitely لو عندك فرصه طبعا تقول انا عندي المشكله دي، بس انا حليتها بكذا وبعمل كذا عشان اتصرف فيها، فتقدر تبالانس الموضوع. ابونا يمكن في انترفيوز كتيره يعني احنا اتكلمنا ان احنا الاول لازم ندخل ربنا معانا في الانترفيو، ونحاول ان احنا نستعد روحيا للانترفيو. في ناس كمان بتفكر to extreme, like ان انا I have to show my Christianity more in the interview. I have to know to show them that I'm Christian, I'm wearing the cross, I'm Christian, I have to reflect back to my religion. يعني انا مثلا انا مسيحي، او انا دي ديانتي كذا، او انا عشان اتكلم عن ربنا. في ناس يقولوا ان ده مش professional. It's not professional to talk about God in an interview. يا ترى ده صح ولا غلط؟ يا ترى انا كده بنكر الايمان؟ يا ترى هو طبعا عمره ما هيسالوا لي انت ديانتك ايه، يعني ما اعتقدش ان حد هيسال، بس انا في ناس معينه تحب من نفسها كده تقول انا يعني تهنت، يعني ترى ده صح ولا المفروض لا؟ Well, I think the middle ground, Maggie, is a good approach. It's not so much that I am denying my Christianity, but I'm there for a specific purpose. So, for example, I support a football team. I'm not going to go in my interview and tell them that I love. So I'm there for a specific purpose. The youth solve it in a marvelous way. They may not necessarily say, that I'm very devout and I read the Bible and they start preaching to the interviewers, because that's not the purpose. But they make it clear that they are Christian. For example, what do you like to do in your spare time? All of the youth, in all of the applications that I read and the interview preparation that I do with them, they say, I love to go to the church, and I go to the church every Sunday with my family, and I like to serve in Sunday school, and I've been on some trips with the church overseas, and this kind of thing. So I think it's good, and the other thing is, it's good to see what's the reaction of the interviewer, because for somebody who loves God, to work in an environment where people are anti-God, opposing God, is very difficult. It makes you very unhappy. So that's another thing to consider. Not just not just they are interviewing you. To some extent, you're interviewing them. Am I going to be happy here? If I دخلت موضوع church ولا God سنة ولقيتهم بقى بوزوا and they're upset and I don't want to work there. I don't want to be there. أنا هتعب. Yeah, of course. So just remember, you're interviewing them. From Mary's talking, she was talking about how can we search more about the culture of this place that I'm going to work with. If I knew that this place is or doesn't know God, or don't know God, or maybe is not religious enough, or just normal, or a space, a place, مثلا, it's not glorify God. In this situation, do I apply from the first place ولا لا؟ ولا no? If this is the job, it's one opportunity for me, do I apply or no? Some wisdom. Needs some wisdom. And every case is different. So for most of the major organizations now, in any of them, any country, are not attaching themselves to any particular religion. Most organizations. So if we were to do that, then nobody would be able to work at all. Of course. Another important thing is not just the culture of the whole company, but to some extent the culture of the people that I'm going to be dealing with every single day. Exactly. So to say this is the culture of the company is one thing, but if the people that I'm dealing with face to face every day is okay, then it's okay. And we are called to be the salt of the earth and the light of the world, and we can bring. If all the Christians said, or all of the people who love God turned around and said, these people are far from God, then how can we do our job?
to be the light of the world and the salt of the earth. But I just have to be careful about myself, not to put myself in a situation where I'm going to be dragged away far from God, having thoughts and actions far from what will be pleasing so I need to Him. more prayer that God give us wisdom to deal with these situations. Yes, and in the first few weeks and months of the job, not just they're assessing you, but you're assessing them. Exactly. يعني it's okay Abuna if I include مثلا in my resume that voluntary work that I used to serve at San Mark or any church or anything. So is it okay to write it in a resume? It's good. It's definitely as a voluntary work. It's good to do that. Okay, as experience. Yeah. I'd love to ask Abuna for his thoughts about this question. I think, as you say, Abuna, it depends on the situation. If the person is not finding any job, then he has to يعني compromise. يعني لو الواحد فرصته في الشغل مش كبيرة أوي ما يقعدش بقى يتشرط أكتر من اللازم يعني. إنما لو عنده أكتر من job يعني can be selective. ف يعني this question depends on the situation. بس in general ناس كتير أوي ممكن يحترموك جدا لأنك أنت ليك مبادئ معينة. طالما انك انت ما بتحاولش انك تفرض مبادئك عليهم وما بتبصش على انك احسن منهم. يعني افرض ان انا بروح مثلا في الويك اند كنيسه، هل معنى كده اللي ما بيروحش كنيسه ده وحش وانا احسن منه؟ لا طبعا. يعني لازم يكون عندي الاحساس بان الناس دول انا بحترمهم وبحبهم، بس دي كانها بالنسبه دي كان هوبي بالنسبه لي. هم بيحترموا كده. يعني احنا عشنا مع ناس كتير قوي ما كانوش مؤمنين بربنا وكانوا بيحترمونا جدا على معتقداتنا طالما ان احنا ما بنفرضهاش عليهم وكمان ما بنمثلش. وبقينا معتقداتنا بتنعكس على تصرفاتنا. يعني لو انا تصرفي وحش قوي واقول ان انا متدين، طب ما يعني انا بهزأ ديني وما يعني زي ما أسك بتقول ان الواحد يعني المفروض انه يبقى نور للعالم وملح للارض. دي تعبير كده ان وجودي بيصلح. طب بيصلح منين وانا تصرفاتي ما بتدلش على الباك جراوند بتاعي؟ وتعاملنا مع ناس كتير قوي من اديان مختلفه حلوين جدا جدا ونموذج حلو خالص العيشه معاهم. فما نقدرش نعمم يعني في الحكايه دي. سؤال جالني دلوقتي ابونا giving the opportunity what types of questions should I ask the interviewer؟ لو حد سألني وقال لي عندك أي سؤال تقوله أو عندك أي كلمة تقولها في النهاية، لو طلب مني إن أنا أعلق أو إن أنا أسأل سؤال أقول إيه؟ أنا أعتقد إن أنا أعلق وأسأل، بس ما أسألش كتير على الفلوس ولا البروموشن عشان ما أحطش عليهم بريشر، إنما أسأل على الإكسبيرينس. يعني الناس تحب تمبلوي someone عايز يحسن السكيلز بتاعته، فأسئلتي تبقى متوجهة ناحية إنه إزاي أزود السكيلز بتاعتي. في فرصة لي إن أنا أتمرن أكتر وأعرف أكتر. أنواع الكلام ده بيخلي الانترفيور بيحس إن يعني الامبلوير بيحس إن الامبلوي ده ورد، يعني إنه ما بيفكرش في الفلوس، ما بيفكرش يحط عليها بريشر إن أنا عايزين بروموت هيم، إنما عايز يتعلم. فدي فرصة. فبالتالي أي إضافة سؤال يتقال يبقى يخص الاكسبيرينس والتريننج وكده، فيحسوا ان انا جد في ان انا جد. ماري اتفضلي. انا جالي سؤال دلوقتي عجبني قوي، انا هقوله لك انت. ناس كتير عجبتهم موضوع الكار اللي انت قلتيها دي. واحد قال لي I like the car guideline, how can I follow this without failing in the risk of taking too long to answer the question؟ احسن حاجه نعملها عشان نمشي الكارتا ان احنا نحضر الاسئله والاجوبه. يعني انا مثلا عارفه الشركه دي بتدور على حد عنده قياده كويسه، ليدرشيب مثلا كويسه، محتاج تايم مانجمنت. هيسالوني عاده سؤال بيقول اديني اكزامبل، مثل انت عملت ايه في شغلك اللي فات ووريت الليدرشيب سكيلز بتاعتك في ازاي. فانا عارفه السؤال هيجي فهكتبه وتبقى ايه 1 جملتين. انا كنت في السنه الاخيره من الجامعه وكان معايا تيم 4 تنفار وبنعمل المشروع بتاعنا وانا كنت القائد بتاع التيم. اهي جمله.
اوكي. الجمله الثانيه الاكشن، عملت عشان اخليهم يمشوا على المشروع، حضرنا الفيجن والدايركشن والبلان وكنا بنرجعها كل اسبوع، والريزلت ان احنا جبنا امتياز في النتيجه. سو يو جاست لازم تكتبها عشان والنتيجه تبراكتس. الحاجه الثانيه الناس كتير بتنسى تعملها، اكشلي اقف قدام مرايه وعيد او انت في العربيه عيد الاسئله والاجوبه، ريهرس، اعملها، عيدها، كلام قوله عشان تتعود ان انت بتتكلم ازاي بتقولها في وقت قد ايه، ووقت قصير قد ايه، وطويل قد ايه. عيد الكلام، كل ما هتعيد الكلام كل ما هتبقى احسن. وسمع الناس اللي حواليك، خلي مثلا عيالك يسمعوك، اي حد، فهتقدر تتدرب اكتر وهتظبط نفسك في الكار موديل ده. Okay. هو بيكمل السؤال بيقول for example I'm applying to a medicine in the university and they are opposing God. What should I do also? How many I show my appreciation and respect to this? So I think as we discussed before, your purpose in the interview is not necessarily to preach to them, not to make them feel like you're better than them, but at the same time that you don't deny. So you may just mention some of the things that are relevant to medicine. So for example, when somebody, in medicine specifically, if somebody says that I visit hospitals or visit nursing homes with some of the priests in the church, it's relevant, and it's not necessarily just trying to preach to the people. I feel that in workplaces and universities, people come to Christ by relationships. Exactly. People come to God, know God by relationships. So if go and speak to somebody that I don't even know and tell them about God, very likely they just think I'm crazy. If there's somebody that I've worked with and studied with and we know each other and we have some common ground, and then on that foundation of prayer, asking God to soften their heart, then they might listen. So the worst thing that you can do is talk about God when you have a really little relationship. More often than not, it just turns people off, and it just soothes my conscience that I did something but I didn't help anybody. So it needs prayer and needs wisdom, but talk about God, but in the context of what's relevant to that interview. هي محتاجة فعلا حكمة ازاي ان انا show my Christianity in a modesty way as well, and on the same time I have to reflect with my action. I have to use my action all the time. يعني لازم الواحد يحاول ان هو يبقى طبيعي جدا، ان هو يتعامل مع كل الناس على بيطلع كل اللي جواه زي ما ربنا اداهوله بالظبط، سواء حاجات كويسه او حاجات وحشه او ويكنس. كلنا فينا ضعفات. لو كلنا حسينا فعلا ان احنا كل واحد فينا له ضعفات وكل واحد متميز في حاجه، في حد متميز في حاجه تانية. وخلي بالكم لو في فرصه حلوه ضاعت مني، في فرصه احلى جايه. لو ربنا قفل الباب اكيد فاتح باب احلى تاني. ابونا انا بشكرك جدا يا ابونا، الف شكر ابونا يعقوب، الف شكر يا ميري جدا جدا ابونا إلايجا. انا مبسوطه جدا خالص باللقاء الجميل ده. اسمحوا لكم بس اقول لكم قصه صغيره حصلت معايا، يمكن دي اخر حاجه اقولها، مش هقول حاجه تاني. انا اول ما جيت هنا استراليا كنت طبيعي زي اي حد عايزه ادور على شغل. طبيعي كلنا جايين اول سؤال عايزين ندور على شغل. ففي حد حلو كده قال لي على فكره انا لقيت لك شغلانه. قلت له طيب يعني فين؟ قال لي في شغلانه موجوده. قلت له طب بس انا يعني ارتبكت كده وانا لسه جديده وما عنديش خبره ولسه. قال لي لا ده في واحد هيقبلني. يعني قال لي ده بيقبل اي حد وبيدور على ناس كتير كمان، وحاطط اعلان بيقول ان الحصاد كثير والفعل قليل. انتوا لو بتدوروا على شغل انا اقدم لكم نصيحه، اشتغلوا عند ربنا الاول. ربنا لو انتوا اشتغلتوا عنده هيفتح لكم الابواب التانية، ابواب تاني الشغل اللي تقدر تسد احتياجاتكم بيها. الخدمه عند ربنا ليها مجالات كبيره قوي، مش بس في كنيسه، على فكره مجالات في كل مكان. ممكن تخدم اللي قاعد جنبك دلوقتي في اللانش. اشوفكم الحلقه الجايه وتصبحوا على خير.